قولي علاش الخاص؟ اكزاكتومون موسي شهر سعود برج العذراء. Je suis Capricorne, ce sont des femmes très fortes de caractère كيف ما قلت، حنان بزاف و très fort de caractère، وما كاينش ولا المراه اللي يديرها بهم، وما كاينش شي واحد اللي زعما يحك لهم زنافرهم ولا فيهم هاد الخاصيه بحال برج العذراء. حيت برج الحمل برج القوس هو كابريكا، برج ناري. كابريكورن هو الجدي، باردون. ساجيتير هو القوس، كابريكورن هو الجدي. vous êtes fort de caractère و تتنطحوا مره. شوفوا المرأة العذراء مكلاسيه ما بين الابراج، يعني في التوب ديال الابراج اللي عزيزه عليهم الاناقه، كله الا الاناقه، كله الا تكون مهليه في راسها وديها في راسها هي هكا، يعني تديها في راسها وتهلا في راسها وتلبس وتكون يعني ما عمركم تلقاو برج شي وحده من برج العذراء مكشتره ما كايناش ما يمكنش تلقاو شي وحده من برج العذراء مكشتره، سي امبوسيبل. دائما برج العذراء تلقاوهم لابسين بحالهم بحال الاسد اوسي. تا البرج الاسد عزيز عليهم الاناقه، عزيز عليهم تو سكي شيك. دابا صافي حضرنا بزاف. بركه برج العذراء، برج الاسد، برج العذراء. وي الجدي طيبين ولكن ملي تتنوضوا حبيبه ما تبقاوش طيبين. ناري شحال ديال الميساجات. ميزان راني قلت. Non, sort total, c'est vrai, tu as raison. Je suis avec lui depuis 11 ans. Je viens de découvrir qu'il me trompe. Bonjour. Sabah al-khair. Oui, non. Je viens de découvrir qu'il me trompe depuis 5 ans. Allah, يا اختي 5 سنين وانتي مقلوبه عليك القفه. فين كنتي؟ Il s'excuse. Il s'excuse بلاتي. Il dit mémé شعلت فيا العافية، boule au ventre, insomnie, palpitation, je l'aime, que faire? شنقول لك اختي؟ tu l'aimes, tu restes avec lui. غادي ديري بحال ما شتي والو، بحال ما حصلتي والو، بحال ما درتي والو، غادي تبقاي معاه. شوفوا اللي تيحصلوا الخيانه وحده من جوج، سوا تو ريست افيك لوي وتستمري وتكملي وتسدي وتضربي الطم وتسكتي وتكملي حياتك بحال ما كاين والو، سوا تنوضي سكوندال. اللي تعيط ليا بنيميرو ماسكي يعطيك القطع في اليدين، هاك تقطعوا لك. اللي تعيط ليا بنيميرو ماسكي دابا بالعاني، القطع في اليدين. سوا الوغ كيف ما عيط ستا تعيطوا في التليفون، غيحماقوا. اللي عنده دابا انا اش غندير؟ تيقطعوا لي اللايف، تعيطوا لي في التليفون. المهم سوا تكملي وتسكتي وديري بحال اللي ما شتي والو، سوا تنوضي سكاندال وديرو غادي تجيبيها في راسك. غاديك الساعه عرفي انه الا بقيتي معاه غادي يبقى يدير داكشي بالعلالي، حيت صافي حيت حصلتيه وقبلتي على داكشي وبقيتي معاه. سوا انك تجمعي حوايجك وباي باي مع السلامه. سوا يواعدك باش انه ما يعاود يدير والو، ولكن
يبقى تحت الحراسه النظريه، يعني ديري عليه ديتيكتيف باش ما يعاود ترجعي ليه وتكملي معاه، ولكن ديتيكتيف لي كود ديال التليفون الواتساب. اش غادي نقول لك، انا في نظري المراه الذكيه، المراه الواعره، المراه اللي تتفهم، نهار اللي تحصل الخيانه ما تقولش سكت، صوت، ها هو مشى، انت هي مولات الدار، انت هي مولات الامر والنهي، انت هي الملكه ديال دارك، ويمشي واش هذاك الشيء غير الطواليطات ديال برا، انت هي لاله مولاتي، انت مولات الشوار، مولات الهمه، مولات الشان. ما تخسريش راسك وما تضيعيش راسك وما تنوضيش سكوندال وما تخرجيش على دارك على ود نزوه ولا على ود واحد الوقيته. رجالي سون كامسا، الراجل ما تيعمر ليه، الراجل ما تيعمر ليه غير عينيه غير التراب، يعني ملكات جمال تيكونوا مجوجين بهم وتيخونوهم. ولكن المراه الذكيه هي اللي تتحافظ على المملكه ديالها، اللي تتحافظ على دارها، اللي تتحافظ على بيتها، اللي تتحافظ على ولادها، اللي تتحافظ يعني على الشيء اللي غادي يخليها هي ملكه ديال البيت ديالها. باش انايا نوض سكوندال ونوض حاله ونخرج على داري على ود بنت الزنقه ولا على ود موسخه ديال الخلا، مادام مختارني انا وتزوج بيا انا وانا الحلال وداكشي الاخر غير يعني غير راكم عارفين بلا ما نقول، ما تنبغيش انا نخسر الهضره، صافي خليها تربح، تي كي معززه مكرمه الشورى شورتي. ولكن كيف ما تكوني ذكيه ارمي في الهضره، ارمي راني عايقه بك فلان وعارفه اش تدير، لكن راني ميكه عليك. الا كنتي ذكيه، الا كنتي مرا ونص، رمي الهضره مره رمي داك الهضره، تخليه شاعله في العافيه، ما عارفش واش عقتي، واش حصلتي، واش شتي، واش تابعاه، واش دايره ليه يعني تليفونه فيه شي حاجه، واش الكاميرا عنده في طوموبيلتو، واش عنده شي سماعات في طوموبيلتو، تتخليه مخربق. دير من الهضره، ما تنوض سكوندال وتجي تقول حصلتك واش تاك وهادي، ولا تمشي توقفي عليه، ولا هدوء حبيبتي، هدوء بالعقل، ركزي وكوني لاله ومولاتي وخليه يتحرك هو. مره رمي هضيره، مره رمي حاجه، راني عارفاك، راني شايفاك، راني شتك، راني سمعتك، ولكن ما غدير والو، ما غنقول والو. هو داك الساعه ضميرو تينبو تيمرض، ما تيبقاش يعرف راسو شنو يدير، فهمتي؟ خليك انتي لاله ومولاتي، وخليك انتي العز والهمه، وخلي بوزبال يخرجها هذيك لا يمشي معايا تبقى وسخ، تبقى عفن، تبقى كابينه، تبقى انتي لاله ومولاتي. فوالا انا هادي النصيحه اللي نعطيكم. خاصها تكون ذكيه، وخاصها تعرف كيفاش. واللي جاب شي مرض، ايوا اختي انتي مجوجه بشمكار، وي